سماحة الوالد، هنا استدراك لسؤال سبق طرحه على سماحتكم، وهو يخص حالة الطيران الطالب في أثناء التدريب. يقول بالنسبة للسؤال عن حلول وقت الصلاة والإنسان في رحلة في الطائرة، المقصود هو رحلة تدريب لطالب مع مدرس ومربوط بكرسي الطائرة، والتأخير قد لا يتعدى نصف ساعة. مثل ما تقدم، من استطاع أن يصلي فالحمد لله، ولا أخرها حتى ينزل. إن استطاع أن يصلي، والله يقول فاتقوا الله ما استطاع، من استطاع فليصلي، وإذا أخرها حتى ينزل.